اليوم درت الكالامار فارسيته بالكالامار هذوك اون غونديل. هذا هو بعد ما طاب. حليت لكم حبه في الوسط، قطعتها كيما هاك. ساهل التحضير، يوجد بالخف، يجيب صلصه حمراء. درت البوراك تاني تاع لا فيونداشي، وراه عندنا البرقوق مازال كاين، وعجينه الخبز والسلطه والحريره كيما مداري. السلام عليكم خاوتي خواتاتي، ان شاء الله تكونوا كاع بخير. اليوم جيت نتقاسم معكم الوصفه تاع الكالامار فارسي. كالامار انا عندي هنا كونجولي، شريته كيما هكا، يجي ساشي كيما هذه فيها 5 تاع الحبات. شريت انايا 2 ساشيات 400 غرام فيها. هاهي لا ساشي الاولاني حليتها قدامكم. نروح نشله بالمحامي باش يطلق روحه مليح، باسكو راه كونجولي كيما راكم تشوفوا. وغادي نفرسيه لي زانو تاعه. غير كالامار كيما هكا هو دوائر ديزانو. كاين لي يفرسوه بلا فيونداشي. انا ما نبغيش بلا فيونداشي، ما يجيش لو غو تاع اللحم مع الحوت، ما نبغيش الميلونج هذاك. هيا نبغي نفرسيه بلي زانو تاعه. دوك نروح نطحن هاد لي زانو ونطحن الطوماطيس والبصل، ونوريكم لي زانغريديون اللي نسحقوهم في الكالامار فارسي. اذا هنا في لي زانغريديون راني طحنت هذوك لي زانو تاع الكالامار. تنجموا تقطعوهم غير بالخدمي، انا ما كانش عندي الوقت، درتهم في الروبو طحنتهم. عندي 2 حبات بصل موين طحنتهم تاني في الروبو، عندي 2 حبات طوماطيس تاني طحنتهم، عندي قزبر ومعدنوس مقطعين رقيق، عندي سنينه توم رابين، عندي الروز كميه تاع روز، وعندي طوماطيس كونسونطري، وهنا عندي كمون وفلفل ابيض حرور وسكنجبير. والكالامار تاعي راني ذوبته بالمحامي، وعندي الملح ما نساوهش. نبداو نديرو في لي زانغريديون تاعنا في الكالامار اللي طحناها. وكما قلت لكم تنجموا تقطعوها غير بالخدمي. انا ما كانش عندي الوقت، مع كنت برا نشري، دخلت شويه روطار، طحنتها ديريكتومون في الروبو. هي كيما ديريها تجي. درت لها شويه تاع البصل، وديك البصل اللي بقى نديروه في لاصوص من بعد. والطوماطيس تاني درت لها شويه، قد 3 مغارف تاع طوماطيس و4 مغارف تاع بصل. داك البصل يعطيها الطراوه لداخل. ندير قزبر ومعدنوس، ندير شويه تاع الثوم، وهادو اللي نخليهم كاع يقعدوا لاصوص تاعها اللي طيب فيها. قد 3 سنينات ولا تاع الثوم مرابين. ندير شويه تاع الروز. هنا الا كان عندكم كميه قليله تاع الكالامار هذيك اللي طحنتوها، ديروا الروز اكثر. انا ما غاديش نقوي، غادي ندير غير واحد 4 مغارف تاع روز. وندير لي زيبيس تاعنا اللي هما سكنجبير والحرور والكمون. هذا مكان كما تعرفوا الكمون يوالم بزاف الحوت. وندير الملح على حساب الخليط، ونخلط كل شيء، ونبدا نفخسي في الكالامار تاعي. هنا نخلطو مليح باش كل شيء يدخل في الكالامار. كاين اللي قلت لكم يبغوها بلا فيونداشي، انا ما عنديش معاها، ما نبغيش نميلونجي هذاك لوغو تاع اللحم مع تاع الحوت. نبغي حوت في حوت. تنجموا تاني ديروا لي فروي دو مير، فواكه البحر هذوك تاني تباعو كونجولي، ديكونجلوهم وديرهم تاني فارسي فيها. درتها انا مره باللي فروي دو مير، جات علامه، بصح بلا فيونداشي لا جامي درتها. ولي زانو كما قلت لكم تنجموا تقطعوهم غير بالخدمي، تنجموا تطحنوهم في الروبو. هنا زدت مغرف تاع روز، بنت لي شويه ليكيد، ونبدا نعمر في الكالامار تاعي. نديرو مغرف هنا صغيره من الاحسن، تساعدنا في التعمار. وهنا ما نعمروهاش بزاف حتى تطرطق، خاطر فيها الروز. كما نعرفوا الروز من يطيب غادي ينتفخ في الطياب، وكي ينتفخ يليق له البلاص. ما نعمروهاش بزاف، نخلو شويه ليسباس للروز باش ينتفخ فيها على هذا الشكل، ما نسفوهاش بزاف. هنا نروح نجيب لي كوردون ونخيط بها الكالامار تاعي كيما هاك، تدخلي وتخرجي وتقفليها باش ما تتحلش في لاصوص على هذا الشكل.
بواسطه كوردون نروح نثقبها باش يدخل لها الطياب لداخل، باش لاصوص تاعنا كي تكون تغلي تدخل لها لداخل وطيب لنا الكالامار والروز. نكمل كاع العمليه حتى نكمل كاع الكالامار تاعي. من جهه اخرى نروح نبريباري لاصوص تاعي اللي غادي نطيب فيها الكالامار. درت المقله تاعي تحمى، درت شويه تاع الزيت، ندير الثوم اللي كنت خليته في الاول، نقلي الثوم، ندير الورقات تاع الرند يتقلاو يعطونا ريحه وبنه هايله. نزيد عليهم مغرف تاع طوماطيس تاع القوطي، لا طوماط كونسونطري، نقليها تاني مع الزيت والثوم والرند. نزيد البصل اللي كنت خليته، انا هنا عندي كميه مليحه تاع بصل، بقات لي واحد الحبه ونص اللي طحنتهم، ونقلي كل شيء مع بعض. هنا غادي نصنع اون صوص، هذه على طريقتي، اون صوص تجي خاطره ما تجيش خفيفه، تجي خاطره بالبصل والطوماطيس. نقلي كل شيء، طوماطيس مع الثوم والبصل والرند. هنا غادي نزيد شويه تاع زيت الزيتون اختياري، نقليهم مليح. وهنا نروح نزيد لا طوماط اللي كنت خليتها اللي طحنتها في الروبو، نزيد طوماطيس ونحرك كل شيء. شو كي بدات تتقل هنايا لاصوص تاعنا، ونزيد عليها لا طوماط بوري د طوماط تاني. وهنا ندير لي زيبيس اللي درتهم في لافاخ تاع الكالامار، الكمون سكنجبير والحرور والملح، لي زيبيس غير هما اللي درتهم. ونزيد بوري دو طوماط هنايا اختياري، وانا درتها من عندي بقيت لي شويه في القابصه قلت نزيدها، درت هنا قزبر ومعدنوس. وهيا لا بوري دو طوماط كانت بقيت لي شويه،
قلت نديرها باش تعطيني داك اللون الاحمر تاني. خلطوا كل شيء، قزبر والمعدنوس، بيوري الطوماط. وهنا نبدا نزيد في الماء بعد ما تقلاو، نزيد الماء غير بشويه. هنا كنت شللت هاد القابصه، خساره ما نضيعوش، شللتها من لاصوص. ونبدا نزيد في الماء. هنا نزيد واحد 2 غرافه ولا تاع ماء. الماء حامي هنا بيان سور. فوالا 3 غرفات تاع ماء. نحركو كل شيء، نغطيها ونخليها حتى تبدا تغلي. واحد 10 مينوت بعد ما تغلي ندير فيها الكالامار حتى تبدا شويه تعقد لاصوص. هنا بعد 10 دقائق كما راكم تشوفوا راهي غلات وعاودت. نجيب الكالامار تاعي بعد ما كملتها كاع وفرصيتها، نحطها في وسط لاصوص كما راكم تشوفوا. عندي 10 حبات تاع كالامار، نشوف نديرهم كاع البلاص. غادي كي طيب غادي شويه تكمش، يبقى لي البلاص. فوالا نغطيها بلاصوص ونغطيها بالبلاعه تاعها حتى طيب. كي نعرفوها بلي طابت، كي نديروا الخدمي فيها هكا بالخف يدخل، هي بالخف طيب واحد 20 مينوت 25 مينوت تكون طايبه. اذا هذه هي كالامار تاعنا. حليت لكم حبه في الوسط باش تشوفوها، جات معمره، جات بنينه، ما عندي ما نقول لكم، غير جربوها ان شاء الله وماكمش خاسرين. هذا البوراك تاعنا اللي درناه تاني بلا فيون داشي، والبرقوق اللي كنا خدمناه البارح ولا لو البارح جو مابيل بلو. وراني دايره الخبز كما قلت لكم والسلطه والحريره. صحه فطوركم، ما تنساونيش بلايك.